تشكيلتان مختلفتان عن التشكيلتين اللتين لعبتا المباراة الأولى بالنسبة لغانا أمام النمسا وبالنسبة لألمانيا أمام سويسرا. ضربة الانطلاقة أعطيت الألمان بلباسهم غير المعتاد على يسار الشاشة، والغانيين في الجهة المقابلة بلباسهم الأبيض بقيادة توماس بارتي العائد للتشكيلة، حتى أنها غابت عن نهائيات كأس أفريقيا الأخيرة. أولى الكرات وأولى الأخطاء من هنالك عن طريق فيرتس، لم يتمكن من الكرة والتغطية الدفاعية عن طريق أجيت لكيميش، يبحث عن الكرات في الرجل. فيرتس هاي الكرة لهافيرتس، يدخل هافيرتس عرضية خطيرة. أول كرة ألمانية خطيرة من هنالك. هافيرتس مباشرة لفولتيمادي في 10 مباراة له مع منتخب ألمانيا. مهاجم نادي نيوكاسل يضيع الفرصة الأولى للألمان بعد هذه جزيرة الشفاء تقع في الجزر الكاريب. انطلاقة من هنا وخطأ يصفر حكم المباراة، وأول بطاقة صفراء يخرجها في وجه المدافع أجيتي بعد هذا التدخل من أمام كاي هافيرتس. gnabry مرة سلامات، تسديدته باليسرى مرة سلامات سيرج gnabry. 53 مباراة دولية مع ألمانيا، 26 هدف بالنسبة للاعب البايرن، 31 سنة. أكيد سيد حبيت، مش مثل ما حبيت فوضى، لا. كاي هافيرتس طلق على الجهة اليمنى، هافيرتس وتغطية ممتازة والركنية. كدينيكون يخرج هذه الكرة ركنية. لا في يونيون، هذا هو سيمينيو، عنده كرة الآن. هادو ما زال هادو الكرة الركنية أولى للغانيين. قلت بأنه غدا سيكون مع الموعد مع مباريات اللي يدخل ايو بينية ممتازة خطيرة. سيمينيو الأرضية رائعة، التسديدة مرة ثانية وصلت لأيو، عنده الكرة الآن، يرجع مرة ثانية من هنالك في اتجاه يريميك، المحاولة التوسع وكأنهم رجعوا الغانيين. وانطلاقا من هنالك من سيمينيو على جاء من قبل المدافع يريميك. الحكم ماذا قال؟ ضربة مرمى. كاليب يريميك في الكرة هذه يفضل الكرة البعيدة، البحث عن كاي هافيرتس وكيميش الآن لكا هافيرتس وخطأ لصالحه. نعم يا بارتي. بين كيميش الخطورة ما زال، التسديدة كرة تاور ركنية لمنتخب ألمانيا، يريد أن يسجل ثاني أهدافه في مشواره بعد 45 مباراة. الألمان سيجدون أنفسهم أمام منتخب أقوى في كأس العالم اللي هو كوت ديفوار. طبعا كوت ديفوار نعرفوه، إذا كان كوت ديفوار ناحية عدو مازال ثم ينطلق كيميش، كرة في العمق، هاي الكرة مش متسلل. فولتيمادي خطيرة، جول فولتيمادي وفيرتس، ثالث أهدافه في ظرف 3 أيام. سجل ثنائية في مباراته أمام سويسرا. الحكم المساعد رفع الراية معلنا وضعية تسلل. أما هنالك لعبة ولا أروع في اتجاه فولتيمادي متسلل. وضعية تسلل من فولتيمادي، مش عارف كيف شافها الحكم المساعد وضعية مثلها. يريميك هرب، يريميك مازال، يريميك يبحث عن عدو وتغطية من تحت قوة. يلا كرة من هنالك لفيرتس، عناصر المنتخب الألماني. فيرتس مع براون العرضية، أو الجول. فولتيمادي مرر من هنا والدفاع والحكم يقول خطأ. استلمها فيرتس حاول يمر، يدخل فيرتس، يوصل فيرتس، يدخل فيرتس عرضية خطيرة. الدفاع يخرج الكرة صح. ضربة في يد جت شوية مرفوعة. غير حركي. حكم المباراة الانجليزي ستيوارت ادفيل. هافيرتس والحارس أصري، هافيرتس وأصري على الجهة اليسرى يا أصري، الجهة اليسرى يا أصري، قلت لك الجهة اليسرى.
1-0 لألمانيا من كاي هافرتس أمام منتخب ألمانيا بشق الأنفس. نعم 1-0 وفرحة 50,000 مناصر من عشاق منتخب ألمانيا الذين يريدون تحقيق فوز ثاني معنويا وفنيا مهم جدا بالنسبة للألمان للدخول لاستعادة ذلك القميص وذلك الثوب الذي لبسوه لسنوات طويلة جدا وكانوا يلبسونه في كل مرة منذ مدة لم يلبسوا. مع كيميش على الجهة اليمنى، براون على الجهة اليسرى، أندري أيو يرفع كرة بعيدة للقائم الثاني، مجمل ما فيش تسلل، التغطية دفاعية، كيميش ضيعت الكرة، لا الحكم قال وضعية تسقية وبنما، والكرة لفيرتس على الجهة اليسرى لعبها بروعة في اتجاه براون والدفاع. والمانيا اللي موجوده في المجموعه الخامسه رفقه تاكو فيرتس من هنا على الجهه اليسرى يصلح المنتخب الالماني، يرجع مره ثانيه العرضيه راسيه خطيره روديجير في القائمه الثاني في اول كره صعبه لانطونيو روديجير. الركنيه منفذه، ليونارد كارل تغطيه دفاعيه، رجعت من مره ثانيه باسكال جروس، كرته قصيره، تغطيه من ناجيس، غير المكان، حريه كبيره، رائعه الكره هذه، خطيره جروس، كرة باسكال جروس بين احضان الحارس الصاري وضاعت فرصه اولى. لقب من هنا من سيمينيو، هرب راح انطوان سيمينيو، ينطلق انطوان سيمينيو، عنده كرة الان، يحاول يدخل سيمينيو روديجير، رائع الكرة من سيمينيو في اتجاه ادو، كرة ركنية ولا لا؟ شوف الهب، كرة مرفوعة من ايو، هي للقائمة الثانية الرأسية، من هنالك الأولى ثم الثانية، ولكن بعيدة هذه الضربة من شتير، هي للكرة من هنالك على الجيرو، خطيرة، العرضية راسية فولتيمادي، رائع اللعبة من هنالك من ليونارد كارل وفولتيمادي بالراس، كورته ضربت في العارضة الأفقية ورجعت كادية الهدف الثاني. مع مرور الوقت ومع الإرهاق ومع التعب يصير اللعب مفتوح أكثر والثغرات أكثر. والكرة فيرتس على الجهة اليسرى، زوج لاعبين أمامه، حاول يمر فيرتس، ما زال فلوريان في الكرة هذه، سلوتربيك يغير تماما على الجهة اليمنى من هنالك في اتجاه كارل، ضعر يمر من الأول، عنده كرة الآن، يدخل من الثاني، وصل الثالث، ليونارد كارل يزيد الرابع، خطأ يصل كيميش، عرضية وضيعتها، راح الصغير، راح البافاري، راح الصغير، ليونارد كارل يلحق على الكرة والتغطية، تلعب من هنالك على الجهة اليسرى، يصل عناصر المنتخب الغاني، محاولة التوزيع خطيرة والدفاع يتدخل، ركنية تنفذ، عرضية من هنا خطيرة، كاد يفعلها جوردن ايو ويعدل النتيجة للمنتخب الألماني. بنت شتوتغارت صاروا عددهم كبير، لأن لعبت لي راوم، تلقى من هنا على الجهة اليسرى، صعبة عن طريق فوريتش، يدخل قلب الكرة، فوريتش مازال حاول يمر، فوريتش العرضية، القائمة الثانية خطيرة من هنالك، خطيرة جوليتسكا، من أقدم اللاعبين صار الآن 67. كيميش خلى الكرة، رائعة من راوم، دافيد راوم بيسراه، الكرة مرجعت اليسرى عن طريق المدافع كون، هيلة منه كون، ما زال كون، حاول يمر كون، خرج الكرة، وانطوني روديجير في الوسط، كيميش صار في وسط الميدان الآن من عند دافيد راوم، كيميش من جيكو على الجهة اليسرى، كرة خطيرة مرة ثانية، فاغنومان في التغطية، هيلة الكرة وخطيرة، العرضية، جول، فاتو يعدل النتيجة لمنتخب غانا أمام ألمانيا. ارقص يا ولد، هدف لهدف صارت النتيجة الآن بين جيرماني وغانا هنا في مدينة شتوتغارت. يلعبها مع شلوتربيك، كرة بعيدة من هنالك على فولتيمادي، تغطية دفاعية يسرى في اتجاه فوريتش يدخل، فوريتش مازال، فوريتش يدخل، فوريتش يغير تماما من هنالك على الجهة اليسرى، بينية فولتيمادي، يلعبها مع كارل، مسات الكرة يصل على المنتخب الألماني، ملعوبة بينية ونداسو، فولتيمادي والتغطية دفاعية، لا ديفار بثلاثة، الجزائر بلقبين، هنا توصل للراوم، قريب منه فوريتش، الراوم في الوسط، الكرة البينية، العودة من كارل مع ساني، يدخل كارل، يوصل كارل، هيلا كارل، يوصل كارل وصاني، العرضية،
وصلت الكرة لفوريتش، فوريتش يمر وفي خطأ. نعم، كرة ملعوبة من هنا من راوم عالية القائمة الثانية راسي. فوريتش حاول يمر، فوريتش والدفاع يخرجها عن طريق اجيتشي. ما زالت الكرة في صراع، سومينيو بالراس تفوق منه. لا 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 ولا شيء، لا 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 لعب له الكرة. سوري لعب جول يقترب، سوني يدخل، ساني يدخل، بيني العادة رجعت له ساني، جول يقترب والجول. لو لو ساني ساني ما زال يلعب بينية مع كيميش في كل مكان، كاين زوج كيميش ولا ثلاثة. بابا خطيرة، جول يفعلها في نهاية المطاف دينيس اونداف المهاجم الألماني يسجل الهدف الثاني. هل كانت هناك وضعية تسلل أم لا؟ لعبة ثلاثية بل رباعية. الانطلاقة كانت من يوشوا كيميش وأنهاها اونداف مسجلا الهدف الثاني لألمانيا. يفعلها اونداف في مباراته السابعة، يسجل رابع أهدافه، هداف الألمان، هداف فريق